الشبيبه، اليوم ان شاء الله غنخدم معكم pâte directe napolitaine، ماشي كلاسيك، غنخدموها directe حتى هي ب vitesse واحد. دازو عندي شي دراري عندهم العجانه غير vitesse واحد. المهم غنخدم معكم اليوم pâte directe ب vitesse واحد ان شاء الله. نتمنى من الله تستافدوا وتعطيكم نتيجة حتى نتوما. خليكم مع الفيديو. كيف ما كتشوفوا معايا دابا، انا نعطيكم داكشي بالعبار exact كيف ما هو. 500 غرام ديال les glaçons، شنو غنزيدو عليها؟ غنزيدو عليها 3 يطرو ديال الماء، هي 3 يطرو ونص في ال total. نسبة الترطيب 70%. شو هي كمل 3500، يعني 3 يطرو ونص. داكشي بالعبار دابا exact، ما كاين لا غلط لا والو. اول مرحلة كنخويو هذاك، كنخويو الماء الاول، كنخويو تقريبا واحد 2 لتر ونص. غنديرو عليها دابا الخميره، من بعد غنديرو عليها la farine. خليكم معايا. غنشوف هادي فيها دابا تقريبا 9 كيلو، ياك ناخدو 5 كيلو. خليكم. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نديرو دابا 15 غرام ديال الخميره، غندورو العجينة vitesse واحد. اصلا العجينة كاملة غنديروها vitesse واحد. هادو. غندورو العجينة vitesse واحد، العجينة كدور ملي كنزيدو شوية شوية. ضروري الماء يكون بارد. علاش الماء خصو يكون بارد؟ حيت العجينة ما خصهاش تسخن ليا، خصوصا ملي كتكون كدور vitesse واحد، ال température ديال العجينة كتطلع دغيا، حيت كتاخد الوقت باش كتكون كتعجن. donc حنا باش العجينة ما تسخنش لينا بزاف خاصنا الماء يكون بارد 100%. كما كتشوفوا معايا العجينة ديالي شوف في 21، هي normalement ما خصهاش dépasser لينا 21. napolitaine ما فيهاش تكون واصل. انا شنو غادي ندير؟ غادي نشوي الزيت باش ملي نبغي نهز la pâte ما تلصقش ليا، ما ديرش معايا. donc غادي نديرو غير الجناب شوية، وغادي نخلي la pâte ت reposa واحد 20 دقيقة، من بعد نهزوها غنبوليوها نخليها ت reposa واحد 15 دقيقة في les bacs، من بعد غادي ندخلها الثلاجة مده 18 ساعة. ملي كنبغيو نجمعو العجينة كاين هاد الطريقة، كتولي تدخل من هنا وتجر من هنا، تدخل من هنا وتجر من هنا، تدخل تجر، تتجمع العجينة ديالك. كاين هاد الطريقة هادي، كتشد العجينة معاك هكايا، كتجيب هادي من هادي، تعاود تجيب هادي من هادي، تبقى غادي كدور كتجمعها وتحطها في يدك، كتشد هاد اليد هادي دير ليها هكا، وهاد الصبع هذا كتجمع به هكا، بدا كتسد به.